يو السلام عليكم خواتي، معكم ديفيد. جبتكم فيديو ماشي نيو فيديو بصح هذا فيرس فيديو. جبتكم كيفاش يبدلوا الكيبورد ساوند كيما يخدموا به ملي يصيروا اكزوتيك ومونغرال بزاف افلام بلايرز يخدموا به. درك نوريكم كيفاه. هيا راكم تشوفوا كاين بزاف ساوندز تما تقدر تبدل هنا. بزاف بلو سويتش ريد سويتش. سماك شغل انا من شاريهم، لازم تشريهم بالكي كابس هذا، لازم تلايمهم وتشريهم وتكمل لي دي فيه. هم بعد نوريكم كيفاه. تقدر حتى تجربهم وقبل ما تشري. بروجرام خفيف وهي حتى تحس بالمتعة تاع اللعب. تقدر تستعمل به في الهايلايت ولا فيرست. خاوتي طلعوا البروجرام اللي هخليكم لياتيو تحت الفيديو، او اسمه ميشا كيس. ديروا الداونلود هكذا تستناه يطلع. بعد ما يطلع تخرجوا هنا الديسكتوب. اصبر شو الديسكتوب ايكونز والله. دير هكذا تلقاها ابليكاسيون تنسطاليها. انا دوك راني منسطاليه. نسطاليها هكذا. بعدك تجيكم ديروا بروفيل. دير بروفيل من هنا كيما نشوف. دير بروفيل، دير ايميل جيميل مود باس يوزر نيم. فيرست خاوتي قبل ما تطلعوا لازم يحتاجكم واحد البروجرام هذا. هو خليكم اللينك تاعو تحت كيف تحت الفيديو. كيف تطلعوه. بس لازم هذا اوبليجي البروجرام تطلعوه قبل باش يمشيكم البروجرام هذا مش كيس. بعد ما تطلعوا هذا الجوفات تدخلون هنا دير اي اجري. دير انستال. انا ديجاني ما انستاليه اسمه شنو انستالي. دير نيكست انستاليه. هذاك بعدك تدخل ميشا كيس، تدخل دير نيو كونت. يجيك هنا بروفيل، دير نيو كونت. بعد ما دير لي كونت هنا لازم لك خاوتي لازم لكم هنا تليمو الكي كابس. هذه الكي كابس لازم تحققوا باش تشريو بهم هذوك منها. تجيب بهم لي كي هذا وهكذا سما كل كي ما عنده ولا مدين بكم هذا باطل هكذا. تحب دير لي ديفي تلايم بهم كي كابس هكذا. دير تكونيكتي الكونتاكت بالديسكورد. دير حاجه منها. دي في سهل سماك شغل تقدر تجمع الكي كابس هادو ايزي. ان شاء الله اني عجبتكم الفيديو تاع اليوم خاوتي. وهذه ما كانت غير حاجه خفيفه، واستناونا مازال كاين جديد بزاف حوايج جايين. تنسونيش باللايك خاوتي، سبسكرايب، بارطاجيو لنا الفيديو اذا عجبكم. بيس.